جبت لك اسهل واسرع وصفه للحرشه في الفران، كتوجد بسرعة بدون كثرة المقادير، بدون بيض، بدون حليب، بدون ماء. المهم غتوجدوها بهذه الطريقة وردوا عليا الخبر. فغادي ناخذوا اللاطه اللي تدخل الفران 28 سنتيم، كندهنوها بالزبده وكنرشوا عليها الدقيق، كنحاولوا نوزعوه مزيان. مباشرة غادي نفرغوا نص كيلوغرام من الحرشه، نحاولوا نغربلوها، الملحة، شوية ديال الفاني، كذلك خميره الحلويات، عندنا زوج الساشيات. يمكن لكم تعوضوه بقشور الحامض او البرتقال. كنضيفوا كاس ديال السكر وكاس الا ربع من الزيت، كنبسوه مزيان مزيان، نضيفوا عليه نصف لتر من اللبن. كنخلطوا مزيان، يعني التخليطه خفيفة، ونفرغوا في اللاطه اللي غادي تدخل الفران اللي يكون مسخن من قبل. كنسخنوا الفران ديالنا مزيان ونقصوا البوطه ديالنا تكون مهيله بحال غادي نطيبوا شي كيك، كنقادوا لها الوجه ديالها والى الفران. من بعد ما كطيب خليوها حتى كتبرد وكنزينوها باش ما حبيتو، وبالصحه والراحة، وما تنساوليش اللايك.